الطوفان الأكبر. وأين هي سفينة نوح عليه السلام؟ فقد أمر الله تعالى سيدنا نوح عليه السلام ببناء سفينة كبيرة لإنقاذ زوج من كل كائن حي ما عدا زوجته وابنه اللذين كانا كافرين، وكل هذا كان بسبب غضب الله عز وجل من الفساد الذي طغى في الأرض، فأنزل عليهم الطوفان العظيم ليكون عقاب لهم وعبرة للأجيال القادمة. تساءل الكثير من العلماء عن مسار السفينة وأين رست، فكانت أبرز الأجوبة للدكتور محمد البسطويسي الذي قال بأنها انطلقت من اليمن وانتهت في بلاد الشام ومرت في المملكة العربية السعودية. أما عن موقع رسول السفينة فحسب القرآن الكريم أنها موجودة على جبل الجودي، ولكن العلماء اختلفوا على تفسير مكان جبل الجودي، فالبعض قال أنه في شمال العراق في الموصل، والبعض قال أنه في تركيا أو في مكة المكرمة. فالباحث فهد المعطاني قال أن سفينة نوح رست على جبل الجودي في مكة المكرمة وليس على جبل آرات في تركيا كما يعتقد البعض، لأن كلمة آرات تعني باللغة السريانية جبل السخط واللعنة، وباللغة الأرمنية تعني جبل النار، ولا يمكن لسفينة سيدنا نوح عليه السلام أن تكون رست على جبل آرات، لقوله تعالى على لسان سيدنا نوح عليه السلام: وقل ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. صدق الله العظيم. وقد استند إلى قول ابن عباس إذ قال أن كان مع سيدنا نوح 80 رجلا مع أهلهم، وأقاموا في السفينة 150 يوما، ومن ثم اتجهت السفينة إلى مكة المكرمة فدارت حول البيت 40 يوما، ثم وجهها الله تعالى إلى جبل الجودي فاستقرت عليه. وفي تركيا أيضا يعتقد البعض أن سفينة نوح موجودة فيها في جبل حمرين الذي يعرف بجبل الجودي، وهو جبل موجود جنوب شرق تركيا على محاذاة الحدود السورية العراقية. أما أمريكا قالت بأنها تمكنت عبر الأقمار الاصطناعية التقاط صور لسفينة نوح في تركيا، وكما قالت أيضا أنه تم إخفاء السفينة لأسباب سياسية. إن شاء الله تكون عجبتكم معلومتي لليوم، لا تنسوا الاشتراك بالقناة. سلام.